السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حياكم الله أعزائي المشاهدين مع حلقة جديدة من دعاة على أبواب. السيستاني الخائن، السيستاني العميل، السيستاني المجرم الذي أجرم في حق العراق وشعبه، السيستاني الذي باع العراق ب200 مليون دولار كما سنثبت الآن، السيستاني الذي باع دينه، السيستاني الذي جاء من إيران، عميل من إيران ليكون في العراق ويكون عميل أيضا لقوات التحالف. كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية: إذا صار لليهود دولة في العراق أو غيره فإنك ترى أن الرافضة أشد الناس عونا لهم، فإنهم يوالون الكفار من المشركين واليهود والنصارى على المسلمين ويعادونهم، يعادوا المسلمين، كما فعل نصير الدين الطوسي وكما فعل ابن العلقمي مع التتار أيضا. ويعني أصبح هذا الأمر مؤسس في دين الرافضة. لا بد من الخيانة، لا بد حتى تكون مرجع، لا بد أن تكون خائن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هنشوف الفيديو الأولاني معنا ماذا قال رامسفيلد في مذكراته، ماذا قال عن السيستاني وماذا أخذ السيستاني منه. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. كشف وزير الدفاع الأمريكي الأسبق دونالد رامسفيلد في مذكرته عن أن بلاده دفعت للمرجع الشيعي بالعراق على السيستاني 200 مليون دولار لإصدار فتوى تحرم على أنصاره قتال الأمريكان، وذلك للمساعدة في سقوط العراق في أيدي الاحتلال عام 2003. وبحسب المذكرات فإن لرامسفيلد علاقة قوية وقديمة بالسيستاني سمحت له بالاتصال به أثناء إعداد القوات الأمريكية لغزو العراق حتى يتم الخروج بنتائج لا تتسبب في خسائر فادحة في صفوف. اتفق مع السيستاني أن يعطي للسيستاني 200 مليون دولار بشرط أن يسلم له العراق. سلم السيستاني السلاح، ما في ولا شيعي قاتل. كما أنتم كنتوا ترون الفيديوهات من قبل، كنا بنشوف الشيعة شايلين الجنود الأمريكان على أكتافهم وفرحين بدخولهم. ليه؟ قال لهم السيستاني دول هيدخلوا يسلمون العراق، فدعوا قوات التحالف زي ما احنا سنثبت في هذه الحلقة. حتى ان السيستاني قد يخرج قائل ويقول لي رامسفيلد يكذب علينا، وهذا لم يحدث. طب لماذا السيستاني لم يرد؟ لماذا السيستاني لم يكذب ما جاء في مذكرات رامسفيلد؟ الشيعة خجلوا من هذا وأخذوا يرسلون للسيستاني يعني كثير من الرسائل من أجل أن يرد، والسيستاني ساكت. حتى أنهم أرسلوا لمرجع اسمه سماحة آية الله العظمى السيد محمود الهاشمي، قالوا له بعد التحية والسلام إنه رأينا موثق بمذكرات وزير الدفاع الأمريكي الأسبق دونالد رامسفيلد يقول أنه أعدى المرجعية في النجف اللي هو السيستاني مبلغ 200 مليون دولار مقابل السكوت عن جرائم الاحتلال وعدم إصدار أي فتوى بخصوص التصدي للاحتلال، ومنهم فتوى تسليم السلاح من قبل المواطنين. ماذا كان؟ قالوا أيضا: وعليه قمنا برفع آلاف الاستفتاءات والاستفسارات إلى مكتب السيد السيستاني في النجف، ولكنه لم يكن هناك أي رد، مع العلم أن السكوت مع عدم وجود أي محظور يعتبر إمضاء، فلم يصدر أي استنكار من مكتب السيستاني ولا أي أحد من وكلائه. فحدث فعلا هذا الأمر، وباع السيستاني العراق من أجل أن يتحالف مع هذه القوات الغادرة، مع هذه القوات الآثمة، يتحالف من أجل قتل أطفال أهل السنة والجماعة واغتصاب نساء أهل السنة والجماعة في العراق وقتل رجال وشيوخ أهل السنة والجماعة في العراق، حتى يقوم رامسفيلد في النهاية بتسليم العراق إلى السيستاني وإلى الدولة الشيعية كما ظهر. لم يكتفي الأمر بذلك، بل خرج علينا بول برايمر، معروف أيضا أنه خرج في أقوال له وقال إن السيستاني كان ليه أمر عظيم وأنه تسبب وكان هو الورقة الرابحة لنا، ويعترف أن السيستاني وقف معهم من أجل أن يبيع العراق لهم ثم يأخذ منهم مرة أخرى. هيا بنا نشاهد ماذا قال بول برايمر عن آية الله العظمى السيستاني. أنه ساعد في بعض الأمور، وكان هناك موضوع يتعلق بصياغة الدستور الجديد للعراق، وكان هناك مفاوضات صعبة تجري بين الأطراف المختلفة. تتحدث على أن بكتابك على أنه كانت مرحلة شديدة التحدي. لم تلتقي
السيستاني، لماذا لم تلتقيه شخصيا؟ وما هو تقييمك للدور الذي لعبه خاصة في المراحل الحرجة خلال تواجدك في العراق؟ Grand Ayatollah Sistani made a decision that he would not meet with any members of the CPA or occupation. I would have been honored to have had an opportunity to meet the Grand Ayatollah, but he did not want to. Now, on the other hand, I had a very intense dialogue with him through intermediaries, various intermediaries. I calculated once that I probably had an exchange of 48 or 49 different messages back and forth, including written letters with the Grand Ayatollah Sistani during the year I was there. So that means we were communicating 3 or 4 times a month. It was a very intense dialogue. My view was that the Grand Ayatollah's vision for Iraq was very similar to the vision that the coalition had for Iraq, which was a democratic or at least representative government of some form, and that within the bounds of what he thought was the appropriate role for a Grand Ayatollah, he was generally helpful in realizing that dream. So I had great respect, and I have great respect for Grand Ayatollah Sistani. يقول بولبرايمر: جرى بيني وبين السيد السيستاني عدة اتصالات مكثفة. ويقول أيضا: رؤية السيستاني كانت مشابهة لرؤية التحالف في العراق. نفس رؤية التحالف هي نفس رؤية السيستاني الخائن، هي نفس رؤية السيستاني العميل. يقول: لقد ساعد بشكل عام في تحقيق حلم التحالف الذي حقق لهؤلاء فيلم التحالف، وحلم التحالف هو السيستاني. حقق لبولبرايمر وحقق لقوات أمريكا، قوات التحالف من أمريكا وإنجلترا وغيرها، الحلم الذي كان يحلمونه بالدخول إلى العراق، وساعدهم في ذلك. يقول: كنت وما زلت أكن الاحترام الشديد للسيد السيستاني وقد ساعدني كثيرا. وانتبه معي عزيزي المشاهد، هذا الرجل الذي يتكلم باسم الدين أكبر مرجع للشيعة الآن موجود على أرض الواقع، الصامت الأخرس السيستاني، يقول عنه بولبرايمر: ولقد ساعدني كثيرا. والله تبارك وتعالى قال: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. حتى قال أحد القائلين: لو لم أكن متأكد أن بولبرايمر مسيحي نصراني وأنه من أمريكا لقلت أنه من مقلدي السيستاني، بسبب مدى يعني اهتمام بولبرايمر بالسيستاني وتقديمه. قال بولبرايمر من قبل كان بيقول إن السيستاني هو الورقة الأخيرة أثناء الحرب، كان بيقول إن السيستاني هو الورقة الأخيرة بالنسبة لأمريكا، وكان بيعتبروا الفرصة الأخيرة في كل مأزق سياسي. كان السيستاني يقول فتوى واحدة فقط تخرج من السيستاني ينتهي الأمر، ويقول بحرمة القتال يتوقف الجميع. ويعني أنا شفت والله فيديوهات عزيزي المشاهد، شفت بعض الرافضة يأتي ويحضر الطعام والشراب وبعدين يعزم الجنود، هؤلاء الجنود الأمريكان وغيرهم الذين يقتلون أهل السنة في العراق، بيعزمهم في بيوتهم ويقبلوهم ويشيلوهم على الأكتاف. نعم، جاءوا من أجل أن يخلصوهم من أهل السنة والجماعة. قد يقول لي قائل أيضا: نحن نكذب هذا الرجل، من قال أن السيستاني رفض الحرب ورفض التحالف مع وأمر بالتحالف مع هؤلاء وأمر بتسليم السلاح؟ هيا بنا نشاهد عبد المجيد الخوئي ماذا يقول، هو أحد وكلاء السيستاني، ماذا يقول عن السيستاني أثناء الحرب وماذا أفتى السيستاني. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. إلى النجف، حيث تمكن السيد عبد المجيد الخوئي وهو شيعي من المعارضة من العودة إلى النجف. هو مدير مركز الخوئي وهو معي الآن على الهاتف. السيد عبد المجيد، هل تسمعني؟ نعم تفضل. متى عدت إلى النجف؟ أنا الحقيقة في ضواحي النجف وصلت من 3 أيام. سيد عبد المجيد، هناك قلق في أوساط الشيعة على بعض المراجع الدينية الشيعية. الحمد لله بحسب معلوماتي إلى الآن إلى هذه اللحظة أوضاعهم الصحية تمام وما في أي قلق وهم في بيوتهم. وقد وصلنا للتو يعني قبل شي حوالي ساعة
فتوى قد أصدرها سماحة تلال عظمى سيد السيستاني يطلب فيه من المؤمنين عدم التدخل والوقوف محايدين وعدم عرقلة عمل الحلفاء إلى استقرار الوضع. كيف تمكنت من العودة والدخول؟ كنت قد قلت أن هناك فوقا مفروضا حول المدينة وهناك صعوبة في الخروج والدخول. هل عدت بمساعدة من قوات تفضل. نعم. هل عدت بمساعدة من قوات التحالف؟ أنا الحقيقة عدت مع مجموعة من الأخوة العراقيين في المرجر من مختلف البلاد، من بريطانيا ومن أمريكا ومن وجوه وشخصيات المدن والمحافظات الجنوبية وشيوخ العشائر العربية، ودخلنا عن طريق إحدى الدول العربية الشقيقة المجاورة للعراق، أكيد وطبيعي بالتنسيق مع قوات الحلفاء. قوات الحلفاء مسميهم خلاص قوات الحلفاء. بيقول جاءتنا فتوى للتو من آية الله العظمى الخائن العميل المجرم في حق العراق وشعبه، المجرم في حق الإسلام والمسلمين السيستاني. ماذا تقول الفتوى؟ يقول دعوا عدم عرقلة عمل الحلفاء، دعوهم، هم داخلين لمهمة معينة، إياكم أن يعني تعرقلوا عمل الحلفاء، دعوهم يدخلون وعليكم أن أنتم تسلموا لهم السلاح، وهم هيخشوا في الآخر. أنا واخد 200 مليون دولار، في الآخر هسلم لهم العراق، هاخد ال 200 مليون دولار وهيسلموني العراق في الآخر. ماذا تنتظرون أيها الشيعة؟ يا شيعة العراق، ماذا تنتظرون من هذا الخائن؟ فضائحه تتزايد يوما بعد يوم. هل تعلمون لماذا؟ لأنه فارسي مجوسي عميل. يا شيعة العراق، متى تطهرون أرضكم من هذا الفاسد؟ متى تخرجون السيستاني من العراق؟ يا شيعة العراق، أنتم الآن رأيتم بول برايمر، رامز فيل، وأيضا في الآخر عبد المجيد الخوئي، سيد صاحب عمامة سوداء كما أنتم تقولون من السادة الكبار، يقول السيستاني أفتى عدم التدخل. الشيعة بيقولوا كما أرسلوا في كثير من فتاوى لبعض المراجع، يقولون إحنا مش عارفين نرد على النواصب أي أهل السنة، حينما يقولون رامز فيلت أعدى السيستاني كما ذكر في مذكراته 200 مليون دولار. لا نستطيع أن نرد على كلام بول برايمر، نريد السيستاني أن يخرج، لم يتكلم، هذا الصامت ساكت، خلاص انتهى. باع العراق وباع شعب العراق، وما زال جاء من إيران هذا العميل ليمكث في العراق ويبيع أرضه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وفي ختام هذه الحلقة نوجه نداء وتحدي إلى جميع وكلاء السيستاني. لا نوجه التحدي للسيستاني لأننا لم نرى له فيديو، يعني الآن على في بعض المواقع وفي بعض المنتديات عملوا جوائز قيمة لمن يأتي بتسجيل صوتي للسيستاني، فالرجل صامت لا يتكلم كأنه صنم في سرداب يعبد من قبل وكلائه ومن قبل مقلديه. فنحن نوجه التحدي من شاشة صفا لجميع وكلاء السيستاني ولجميع من يقلد السيستاني. نحن نطلبكم على شاشة صفا في منظرة في إثبات هل السيستاني رجل عدل ثقة أم أن السيستاني خائن عميل مجرم كما أثبتنا لكم. فمن لها يا وكلاء السيستاني؟ من لها يا مقلدي السيستاني؟ أسأل الله العظيم أن يهدي عوام الشيعة وأن يأخذ بأيديهم إلى نور مذهب أهل السنة والجماعة. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وإلى حلقة جديدة من دعاة على أبواب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.